اذكر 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 شيئا تريح رأسك عليه. الله، هو أني هذا اللي أريده، أريد أخلي راسي وارتاح. شنو هذا؟ المخدة. المخدة، الوسادة، المخدة. ونعم صحاني، لأن أقوى احتمال. وقرر الدكتورة سارة مع من نذهب، معكم أم معهم؟ ها يلا. وياهم. هدية، هدية لو هيك يعني هدية. اي شكرا دكتورة سارة، اي وياهم. تفضلي ست نوروز. صح، شكرا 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 شكرا. اها، وهسه نجي على الاخت هدى. اخت هدى، اذكري لي شيئا تريحين رأسك عليه. نعم. شنو؟ المخدة، وبعد؟ الشرباية. الشرباية، نعم. وبارق. نعم. تقول اذكر شيئا تريح رأسك عليه. عندك السرير، مثلا نقول الدوشك، شو يقولون بالفصحى؟ ما ادري انا. هو الدوشك. دوشك، دوشك، خلينا نشوف. الدوشك يعني الفراش. فراش. يعني الفراش، دوشك احنا نسميه هذا الفراش ينحط على السرير او على دوشك. نعم. خطأ اول. وعمر، اذكر لي شيئا تريح رأسك عليه. قالت المخدة وعلى السرير، وبعد؟ كرسي. على الكرسي. كرسي العمل. ممكن كرسي العمل، كرسي العمل صح. 7. قمة الكرسي اللي هالشكل وارتاح بالطائرة، كرسي عمل ممكن، حتى السيارة طبعا قمة مال الكرسي. وست نوروز شو تقولين؟ اذكري لي شيئا تريحين رأسك عليه. مثل ايش؟ انت من تنعسين مخدة، اكو سرير واكو كرسي، وبعد شنو؟ شنو بعد؟ هو قالها الوسادة، بعد هو شنو بعدها؟ ما يحضرني، ما يحضرني. الخطأ الثاني، من حقكم أن تفكرون. وأخت هدى. القنفة. القنفة، الكرويتة، خلينا نشوف القنفة صح. حضن الأم. صح. حضن. ذراع الأريكة، القنفة اللي نسميها الطقم مال القنفات، مو صح؟ اكو خلي راسي عليه. وبعد بارق، اذكر شيئا تريح رأسك عليه.